تفضل. قدم روحي. محمد الهادي القاسمي، والد المتوفي إبراهيم القاسمي. يوم الأربعاء كان ولدي في مقر وين يعمل وين الخدمة متاعه. حوالي 10:30 اتصل به هذا السي عاطف البوعزي، عاون أمن يخدم في الإقليم متاع الحرس. مع الوقت معناها الدنيا سخونة، حبوا معناها يمشوا اللي يتفرهدوا فك الجردة اللي في المدخل متاع منطقة القصرية. يلقوا مجموعة هذية فيهم سي عاطف الفالحي ومجموعة معاه، معناها كلهم أولاد صغار، معناها باش قاعدين ويحكوا ويتحدثوا. حتى جاء تليفون لإبراهيم الطفل اللي يخدم معاه في الحانوت، قالوا راهم الشرطة جو يسألوا عليك ويسألوا على هذا العشاوي، فريد العشاوي. ما ثماش معناها بعض دقائق هبطوا معناها الصفات هذول متاع الشرطة. بطبيعة الحال هذايا صاحبه ما مش مداري عليه اللي هو رشي ولا معناها صاحبه، معناها قال له هزوا الكرهبة وخرجوا من غادي في أمله معناها نفوذ الأمن، معناها ما يتجاوزش المنطقة البلدية. شدوا طريق حسي الفريد، شدوا في جرتهم الشرطة على مستوى مقبرة أولاد عسال. ثم منعرج، هذا منعرج خطير ياسر بالنسبة لإبراهيم، معناها نقص وقت النقص في السرعة متاعه دخلت فيهم الصفات هذه متاع الشرطة على جهة اليمين متاع كرهبة. بطبيعة الحال فقد التوازن، والكرهبة ثاني كيف فقد التوازن متاعها، معناها دخلت في السياج متاع المقبرة. معناها حوالي 8 متر، معناها السياج طاح. دارت الكرهبة مني كانت ماشية في الاتجاه معناها الماشية فيه، دارت ولت في الاتجاه السادة المشاهدين وقت الجو. الشهود هذول الشهود وقت الجو ما نجموش يخزروا له، لأن حادث مريع معناها مدقدق الدقديق. شطر معناها البرتين متاع وجهه مطيشة غادي، فمه رجليه معناها المكسرة. بعد زاد دست الإبراهيم في نفس معناها الاتجاه، تم بيناتهم 4-5 متر. إبراهيم وقت طاح تضرب على مستوى راسه من تالي. إبراهيم مات على البلاصة على ما يحكوا لنا الجماعة الخلط وثم الحادث. شاهدوا له معناه قاموا بالواجب. الكرهبة اللي ضربتهم اتعدت، من بعد خطفت الدورة ورجعت. تعرضوا لها جماعة يسهروا في القهوة، لأن بحذاهم قهوة. ما حبوش يعيطوا لهم، قالوا لهم الناس راهي ميتة، أسعفوهم. ما حبوش يسمعوهم. الحق عليهم واحد عنده كرهبة حتى للقوس، قالوا له انت شي يهمك تو تمشي لهم الحماية المدنية تجيهم. هذا معناها الشيء اللي وصلني. وجاني أنا مع التليفون يمكن مع 11:30 كلمني واحد قال لي التحق بالمستشفى، راهو إبراهيم في السبيطار. ما قمنا نحن من هنا، ما مشينا حبسنا تاكسي، ما وصلنا نلقوه معناها كما نقولوا في العفو لله. هذه اللي الشيء معناها اللقاع. بالنسبة للتصريحات هذا سي زبير البوعزي عاون أمن يقول هذول راهم زوز معناها ذو السوابق، معناها عندهم سوابق معناها في البيعات هذه متاع المخدرات والبيعات.
ناتو نحب نطالب هذا سي زبير، الكرهبة معناها عملت حادث وما تحركتش، وان هي الزطلة إذا كان معناها هم هاربين، والرواية اللي قاعدة معناها الدور الكهرباء فيها 50 كيلو ما نعرفش شنو. أخويا نحن نطالب بالسيد ذا يعطينا حتى ولو جرام واحد، مش 50 كيلو، لأن 50 كيلو مش مضبع واحد معناها حاط كرهبته ويسهر في جردة وحاط القنابل في الكرهبة، معناها يعرف 50 كيلو هذية وين تدي مولاه. لذا هذا نحن نحبوا نطالبوا السلطة الجهوية والقضائية معناها باش ناخذ حق أولادنا بالقانون، وإن شاء الله معناها كما يقولوا فيها اللي معاه ربي ومعاه القانون راه ما يخافش. نزيد نحب نعرج على حاجة أخرى. نهار الجمعة الفوضى الوقت بالنسبة لنا نحن، بالنسبة لي أنا لا عندي فيها لا ما ناكل لا ما نشرب. أنا نمن بربي ونمن بالقانون وعندي ثقة في العدالة. بقينا شباب يحبوا بعضهم، شباب متأسفين على الأولاد هذولا معناها في كيما يقولوا فيها مازالوا ما شافوش من الدنيا حتى شيء وماتوا ظلم. ثارت الشباب هذا، والرد نتاع الأمن كان رد قاسي ياسر وعنيف، والعنف ما يولد كان العنف. أنا نطلب معناها من المسؤولين خاصة لهنا الجهويين معناها يكونوا في المستوى، لأن يعرفوا معناها الواحد راه عنده كبد، راهي كبده معناها مش معناها حاجة فلوس ولا مات، راهو بشر ويلزموا يحسوا كيما نحسنا معناها بولدي كيما هم يلزمهم حتى هم اليوم كيما يقولوا فيها يوم علينا ويوم عليكم. وبارك الله فيك. شكرا. منتخب المرحوم. بسم الله الرحمن الرحيم. رفيق قاسمي أخو المرحوم إبراهيم القاسمي. ما زلنا تو ما نعرفوش هل هو مرحوم شهيد ضحية، ما نعرفوش قتيل. الواضح بالنسبة لنا نحن أنه حادث انجرت عنه جريمة قتل، مرتكب جريمة قتل. وزارة الداخلية ما زال يعني كل شيء ما زال مش واضح. الواضح أن وزارة الداخلية الكل، أن هي مدام وزارة الداخلية صرحت تصريح غلط. أول حاجة تصريح كاذب فيه 2 من مروجين مخدرات. هالتصريح هذا أصله كاذب لأنهم 3 وليسوا من مروجين مخدرات بل فيهم عون أمن. العنصر الثالث يمكن تم التستر عليه معناها. العنصر الثالث تم التستر عليه وتم الضغط عليه من طرف أعوان الشرطة، ولكن على ما أظن أنهم أعوان الحرس قاموا بواجبهم وحموه وقالوا له باش يقول الحق. لذلك هو مستعد الآن باش يقول الحق. وين موجود هو تو؟ الآن هو موجود في المستشفى العسكري واتصل بينا وقال نقول الحق. مستشفى وزارة الداخلية في المرسى. مستعد يدلي بالشهادة. مستعد يدلي بالشهادة الصحيحة. فاللي صار انه خويا كل معاه مجموعة كبيرة ومعروفين الكل، كل ليلة يسهروا بحذا القوس ويسهروا حد الآن انقص منهم إبراهيم، ولكن باقي مازالوا يسهروا كل حتى الليلة تمشي تلقاهم بحذا القوس يسهروا ثم جد دورية. خدم كرهبته وهرب. علاش هرب؟ معاه مطلوب صحيح للعدالة فريد عيشاوي، مطلوب صحيح للعدالة، عنده 2 شهر محكوم 2 شهر غيابي مطلوب العدالة، وهو الله يرحمه من بعد رمضان باش يمشي يعدي 2 شهر نتاعو.
ابراهيم وقت خدم الكهرباء وهرب على اساس يفوت السكه فات مناطق نفوذ اعوان الشرطه. فاللي صار انهم بقوا يطاردوا فيه في طريق حسين الفريد تابع الحرس، اللي هي منطقه تابع الحرس الترابي. عمليه الحادث كيفاش صار الله اعلم. حسب الشهود انهم دخلوا في الحيط، ضربتهم كهرباء الشرطه المثالي، دخلوا في الحيط دارت الكهرباء ولا ما دارتش، هبطوا باش يهربوا، تعدت عليهم كهرباء الشرطه. وهذا يبين تقرير الطب الشرعي. خرجوا التقرير. خلوهم طيشين ومشوا على بعضهم، هزوهم صعفوهم ساعتنا. ومن بعد ما داس عليه بالكهرباء خلوه ثم حتى طلب النجدة ما قاموش به، ورجعوا يهدوا كالعادة. في شكون يهدوا؟ رجعوا لاصحابهم اللي كانوا قاعدين معاهم يهدوا فيهم، وحبوا يهزوا واحد تو يشهد عليه نزار قاسوم، يحبوا يهزوه. وقت وقفوا لهم قال لهم معلش ما سعفتوش، هربوا عوان الداخلي، عوان الفرقة العدلية ولا شكون. والكهرباء هزوها التسبيح. كيفاش باللي رفيق حكيت كيفاش وقفوه قبل بنهار وكيفاش عمل عريضه وكذا. وقبل بنهار ولا بنهارين ظلموه في الفرقة العدلية، مشى شكا بهم وموجودة شكاية مسجلة في المحكمة، وعمل عريضة عنده كل الجمهورية بالفرقة العدلية. ممكن على هذيك بقوا يطاردوا فيه. كهرباء معروفة، كهرباء لوكاسيون عند ابراهيم قاسمي معروف، ودار محمد القاسمي معروفين، امورنا الحمد لله. فالله اعلم الباقي جيبوا الاحداث. تعقيب اخر، الكهرباء هذه كاري هذا سي مسعود البوزيد عامل الكهرباء، حتى كان مش قص عليك بابا الاخبار تروج اللي هي مسروقه وشارينها كان عند الايجار. انا نعطيك نص. الكهرباء الكونترا باسم مسعود البوزيد، عامل من عمالنا في الخارج يقوم في هولندا، كاريها بشهر. وقت وابراهيم صاحبه وداه يسكن لهنا بعدنا جارنا، معناها يعتبر ولد الدار. جاه تليفون يلزموا يرجع لهولندا حالا، هز معاه ابراهيم وباش يشيعوا للمطار نتاع نفيضه. وقت الشيف تعدى معاه الاجانس هذية، قال له منا خالصه المده هذية، او نكمل لك اسمك في الكونترا. حتى في الكونترا موجود عند الشرطه مسعود البوزيدي، وكملوا فيها من لوط ابراهيم، لان هذول ما يسوقها كان السيد الكارهه، كمل فيها ابراهيم. هذه هي البيع، وهو كان ناوي نهار الجمعه، نهار الوقعه الدفينه نتاعو، كان باش ماشي يرجعها للشريك نتاعو. هذه معناها اضافه. واضح. ثم شكون عنده كلمه اخرى حبيبي؟ عندي تعريج صغير. يعني بابا خويا معناها يعني نحكي كل شيء. عندنا تعريج صغير، نحب نعلق على التصريح اللي قام به عون الامن زبير بوعزي، اللي يعني اتهم فيه خويا وصاحبه انهم يعني من اكبر مروجين المخدرات يعني بكسرين. نحب نوجه له اللي هو اتهام شخصي، اوكي يعني باش تمشي معاه انه صحيح انه يعني خويا صاحبه مروجين المخدرات، وانه كان عندهم 50 كيلو زطله في الكرة، باش نتهم السيد هذايا انه هو اللي خذا ال 50 كيلو زطره من بعد ما قلبوا لهم الكرة نتاعهم، ومن بعد ما قلت لهم اعوان الامن هما اللي هزوا 50 كيلو زطره وخذوه لهم هما لحسابهم الشخصي. يعني حسب كلامه هو معناها، فهمت؟ نمشي معاه هنا كيك اخوي، نتهمه هو اللي يعني هو اللي خذا الزطله وما صرحش بها للشرطه، والا يعني إذا كان الزطلة موجودة وين موجود؟ سيسا. إذا كان الزطلة موجودة وين؟ سيسا. وصرح بها مرتين، يعني في الإذاعة الوطنية ولا في التلفزيون الوطنية.